صباحكم خير، إن شاء الله رمضان كريم علينا وعليكم. الله يتقبل صيامنا وصيامكم. اليوم هو ثاني يوم من رمضان. شهر رمضان هو من أكثر الشهور اللي فيها صعوبة بنعتبرها، بس أكيد بيعلمنا كتير من الصبر. وأحلى فترة هي بتمر علينا هي فترة لمة الصفرة اللي بتصير على الفطور مع العيلة، مع الأصدقاء، مع الإخوات، مع الزوجة، مع الأقارب. مشان هيك اليوم الفيديو تبعنا رح يكون بمصنع الأطباق والصحون يلي بتعطي جمالية لتزيين الطعام على سفرتنا. إن شاء الله دايما بتكون بيوتكم وسفركم عامرة. أنا واحد من الأشخاص بصراحة ما عندي علم أبدا شو هي المواد الأولية اللي بيستخدموها، وخايف كتير أنه أنا انصدم اليوم بالمعمل، لأنه هي شغلة بنستخدمها يوميا، بنستهلكها كتير بحياتنا. فاليوم رح نبدأ مشوارنا لعند شركة هن بياخدوا بضائع من هاي المعامل حتى يتم بيعها. رح نبدأ اليوم مشوارنا مع السيد محمد باسطنبول. مرحبا فيكم. مثل ما وعدتكم اليوم رح يكون الفيديو تبعنا عن المطبخ بشكل عام، من الادوات، صحن، معلقه، شوكه، كاسه، طناجر، من كل شيء ادوات بنستخدمها بالمطبخ تبعنا. هلا رح اعرفكم على السيد محمد مدير المبيعات. مرحبا سيد محمد، كيفك؟ شو اخبارك؟ ان شاء الله بخير، الله يسلمك يا رب. هي السيد محمد بيحكي عربي كمان، فرح يكون في عنا اريحيه بالحكي. يعني قبل التعريف احنا خلينا نبدا، احنا نقول لك احنا مين شركه اسكو. شركه اسكو احنا موجودين من عام 1979. شركتنا اختصاصها المطاعم، الفنادق، من ناحيه تحضير المطابخ ومستلزمات المطعم ومستلزمات الضيافه. نتعامل مع اغلب الشركات التركيه هنا وشركات سلسله الضيافه هنا وفي العالم يعني. ممتاز. تقريبا نقدر نعتبر ضمن افضل 3 شركات موجوده في السوق المحلي هنا. البدايه راح نبدا على حسب طلب العميل. يعني في البدايه العميل يجينا بلسته كامله، اللسته يكون موجود فيها ايش يطلب من كاسات، من صحون. فالفكره راح اوضح في البدايه كالكاسات، فتبدا طبيعه كاسات المي، كاسات اللي هو الضيافه، وبعدين كاسات الشاي هنا، وفي بعض الاحيان اللي هو البرطمانات الصغيره. كاسات الشاي كتير متنوعة عندكم، شو السبب؟ متنوعة لانه في اشكال كثيره منها على حسب الشكل الموجود وعلى حسب كل مطعم وله اللي هو التوقيع الخاص تبعه. طبيعي من ضمن الحاجات اللي تكون مطلوبه مننا اللي هي اطقم الملاعب والشوك والسكاكين. طبيعي كل واحده لها استخدامها الخاص، يكون على حسب سلسله المطاعم هي اللي تيجي بالطلبات اللي تكون موجوده عندها في الاوردر تبعها. يعني انتم هدلون استاذ محمد مو كلهم تصنيعكم؟ لا، في هذا تصنيعنا. شوف اللي مكتوب عليه زينو اللي هم تصنيعنا احنا، تصنيع مصنعنا احنا، بس في حصار مثلا ماخذينه من شركه ثانيه. نعم. لانه السوق الهوريكا يسمى بالانجليزي عموما سوق كبير جدا. اكيد ما فيكم تصنعوا كل التوفير المنتجات فيه صعب جدا. نعم. بس انتم بتوقع انه انتم بتاخذوا الكميات الكبيره دائما من المعامل، في معامل بتشتغل لكم؟ طبيعي لنا وكالات قويه جدا، اقوى الوكالات التركيه جميعها احنا من الموردين الاساسيين لها يعني. طبيعي لما ندخل على البورسلين عندنا حدث ولا حرج، يعني اشكال وانواع. طبيعي هذه الاشكال والانواع يحددها ويحدد استخداماتها المطاعم، الشيف ايش يطلب على حسب احتياج الشيف، على حسب نوع المطعم. مثلا يكون مطعم ايطالي يكون الصحن اللي محتاجينه هناك يختلف، الصحن اللي موجود في مطعم السمك يختلف، الصحن اللي موجود مثلا في المطاعم الفاست فود يختلف. فكله على حسب الاحتياجات تتوفر يعني. نفس المجموعات هذه اللي شايفها، في منها من هو مخصص للبيت، يعني المخصص في البيت يكون جوا طقم معين، يعني 6 اشخاص، 8 اشخاص، 4 اشخاص، فتكون طقوم معينه يعني تكون موجوده اللي هو بكاساتها، بصحونها، بصحون السيرفيس، بصحون الشوربه، بصحون السمك، بصحون، فتكون جوا هذا مخصص يعني. وعندنا عده شركات في التصنيع. طبعا في عندنا بونو، في عندنا اللي هو IDF، في عندنا جوريل بورسلان، في جميع الشركات تقريبا عندنا كلها نتعامل معها وموجود عندنا الستوكات تبعها. التنويع الموجود عندكم حلو كتير بصراحه. يعني انا حتى كشخص كاستهلاك شخصي بتمنى انه اخذ من هي الاغراض حطهم عندي بالبيت، لانه هن مو بس تبعات مطاعم. يعني اليوم انت هي الاصناف فيك تعملها للبيت، تشتغل عندك بالبيت كضيوف جايينك. تجهيزات البيت والمطبخ بشكل عام بالمطاعم كلها موجوده هون. يعني هاي تبع المطاعم، خلينا نقول تبعات العصير كلها موجوده، العصارات تبعات البردقان، الرمان كمان موجودين، ماكينات التوست موجوده. عنده هون اباريق تبعات الشاي، هي مثل تبع الشاي التركي بيعملوها خمير وفطير موجودين. عندهم السكاكين بكل انواعها موجوده. هلا نحن بدنا نطلع على المعمل وبدنا نتفرج هنيك عنكم بالمعمل كيف طريقة الإنتاج، كيف بتصنعوا هي المواد.
بعد حديثي أنا ومحمد اتفقنا إنه بكرة الصبح نطلع على بكير على مدينة كوطاهية لحتى نشوف المعامل. بالإجمال رح يكون زيارتنا لتقريبا 3 معامل اللي حنشوف طريقة التصنيع. خليكم معنا. صباح الخير، وهلا بلشنا المشوار أنا والأستاذ محمد طالعين على المعمل. مثل ما خبرتكم امبارح إنه رح نزور المعمل، وهلا على الطريق بقى لنا تقريبا شي 38 دقيقة. مشوارنا كان 4 ساعات تقريبا من اسطنبول، بقيان عنا 38 دقيقة. طلعنا من 5 الصبح، برد، منطقة باردة كتير. كنت عم بتحدث أنا ومحمد من شوي عن تاريخ مدينة كوطاهية وليش العالم كلياتهم بيعرفوا كوطاهية هي المشهورة بموضوع الأطباق والسيراميك بشكل عام. فعم يخبرني هي من القرون الوسطى، من على أيام العثمانيين، بقرن ال15 وال16 هن كانوا كتير عم يتطوروا بهذا الموضوع، واخذت دور كبير بموضوع السيراميك وقت حرب الاستقلال، وقت طلعوا اليونانيين منها. الفطور التركي بشكل عام طيب، ولكن هذا المطعم هو تراث لمدينة الهرسك والبوسنة، بيعملوا الفطاير على الفحم. ايه سيد محمد، هي وصلنا على المعمل. ايه هذا المعمل المصنع الاول. المصنع الأول. هنا احنا متعودين معمل شيء صغير. عفوا مصنع شيء المصنع، وصلنا على المصنع انا والسيد محمد. شايف من هنا هذه المنطقة الأولى. هاي المنطقة الأولى والتحضير العجين. تمام، بعد منها يجي على التحضير. الصواريخ هذه يجي لين ما ينعمل عجين. ينعمل عجين بالشكل هذا. يخرج من هون. شايف هذا؟ هنا يكتشف العجين لدرجة حرارة ورطوبة معينة. بعدين يجي بالشكل هذا. بعدين بالشكل هذا يرتمي هنا. بعد ما يرتمي هنا يطلع على شكل ايش؟ اسطوانات. مثل ما شايفين هلا القطعة عم تطلع من هون مشان ياخذوها على الفرن ويعطوها شكل. بالبداية بتجي على شكل تراب، وبيحطوا محل مواد مثل المي والمي بالخزانات اللي هنيك ورا. موجودة هنا ممكن توزعها. حتى دي من فوق بتبلش هي كلها هي العجانات بيحطوا لها المي والمواد الاوليه لحتى تطلع على هذا الشكل، من هذا الشكل بياخذوها على الفرن. هي المواد الخام من هون بتبلش. هنا يبلش نفس الخط شوفوا بينزل. شايف؟ هلا طالعين من هون من محل عملية العجين، بس تكون خالصة وجاهزة هنفوت على عملية تحضير. شايفين جوا هدول اللي شفناهم بيطلعوا كلهم جاهزين لهم بهذا الشكل. هون في عندهم اللي ما بدهم اياها على الكر حاطينها على جنب. هدول المواد اللي بعد ما تستخدم. عندنا خطين، مثلا هذا الخط زي ما انت شايف مكتوب خط الفناجين. نعم. هنا ينعمل اللي هو الكاسات الفناجين هنا. من هذا الخطوط راح يكون شايف الخط ياخذ العجينه الحين عشان يشتغلها. شوف تحضير العجين اللي عملناه بالداخل شوف يتحضر بشكل اسطوانات وجاء على ايش؟ على خط الانتاج. على التصنيع على انه ياخذ شكل يعني. ياخذ الشكل هذا على الشكل يعني بتفوت من هي المرحله هيك مثل ما عم يحكي تاخذ هي الاشكال. هلا هون عم يعملوا مثل الكاسات. هي هون عم ياخذوها قطعه وعم يسووا حسب الاشكال نعطيه اياهم. يكون التصنيع على حسب المقاسات والاشكال، وعلى حسب المقاسات والاشكال هذه تتجمع هنا في البدايه. هي هون الاشكال، هي قوالب اللي حاطينها هون. شوفوا هلا الاخت هون رح تعمل وحده، بتجيب القالب، بتجيب العجين، يصبوا القوالب بحطوها بقلب القالب مشان تاخذ شكل. يعني مثلا مثل هذا الشكل هن بدهم يعملوها مثل مسكه للفنجان عاملين لي بهذا الشكل. عم تجهزهم هون بيتم عمليه التنظيف تبعهم. هي بيستخدموها تبع الفنجان هيك بتجي. انا فهمت بالاول عليهم غلط، بس هون هيك عم تجي حطوها على الفنجان. هي هون عم يصبوا تبعات هي الابريق تبع ابريق الشاي.
هلا هنيك بعد ما جهزوهم من هداك الخط بيجيبون لهون لحتى يعملوا لها التنظيف، بيقولوا لها الحس يعني. مثل ما شايفين هون البريق شلون عادي عم تساويه، هون التنظيف والكنترول الاخير. عم تقول انه من هون بيروحوا على الافران. لا عم يخبرني كان انه في شكلين للاصحون، في منهم بيستخدموا بالطين يعني بيحطوا مي والتراب مع بعضهم مشان يعملوا الصنف، في شكل ثاني اللي هو ضغط الرمل. شوفوا هون هذا طريقة ضغط الرمل، بيحطوا الرمل بقلب منها، ما بعرف اذا مبين معكم من جوا، بتجيب الماكينة الرمل لقلب منه، بيعملوا ضغط في قالب هنيك هو صحن، بيضغطوا الرمل بهذا الشكل ليعمل الصحن هنيك وبيعطيه حرارة. هلا بعد ما يطلع من هداك الطرف شايفين بيجي بهذا الشكل من هون. هلا هون بتتم العملية كامل. هون روبوت مسخن عم يشتغل مثل ما شفنا بطريقة الابريق، اخذها لهنيك هلا عم يعمل لها التنظيف. بعد ما يخلص من عملية التنظيف شوفوا هنيك الروبوت عم يعمل لها الحد. بعد ما اجت من الفرن وعمل لها هنيك التقطيع اجت على الحد، هون بيعطيها شكل الجانبي. هون عنا آلة 2 3 4 بدهم الأربعة على نفس الطريقة عم تشتغل. شايفين الآلة هنيك خلصت الطبق جابته حطته عشان يصف ويطلع. هون عنا نفس الطريقة اللي هي بالرمل بترجع كمان، بس بتعمل الخطوط المدورة، عم تعمل الضغط نفس ما شفناهم من شوي، عم تجيب الصحن وتساوي نفس الطريقة تبع الفراشي، عم يعملوا الكونترول. أول ما بيطلعوا من هديك العملية ونعمل لهم الحاف ببلش يمشي الخط على الفرن لحتى تبلش اول عملية حرارة لإله. هلا جبلنا الصحن، شوفوا هاد قبل الفرن مثل ما شايفين عم يطلع معنا. هاد بعد ما يطلع من الفرن ما عم ينقسم هيك ودون عم بحملوا هيك عم ينقطع. هي اول عملية حرارة بياخذها الصحن. من هنيك بعد ما تطلع الاغراض ببلش. هلا هون الحرارة ما بحسن احكي لكم قديش هي عالية، ما يخلصوا من هنيك بوضعهم بالفرن. ما شايفين الوهج تبع النار من هون شلون طالع، شايفين النار شلون شعلة من هنيك. بضل الخط عم يمشي هيك ليوصل المواد لهون للبداية. عم بيقول يعني هذا الطبق اللي شايفينه هون، الطبق هذا لحتى يصير عنا بالبيت اقل شيء بيضل بالفرن بهذا الخط تبع الفرن 14 ساعة. عم يقول طبعا هو بياخذ كثير بس 14 ساعة هو وقت طويل على فكرة. نحن بهذا القسم اللي هو بعد مرحلة الفرن. بعد مرحلة الفرن بيحطون يعني مثلا عندهم من الشكل هذا الصحن، خلينا نقول كل مكان وبده يعمل رسمة او لوجو او قصة، شو الطلبات الموجودة عندهم. مثلا موجود من هذا الصحن 1000 أو 2000 صحن بياخذوه على البخ. يعني بعد ما يخلصوا من الفرن بيجيبوه لهون ومن هون بيطلعوا على البخ. هلا هون عم يلي مثلا في عنا طلبية انه نحن بدنا نعمل لهم بخ لعندهم، مثل ما شايفين هون عم تصفون، عم تعمل لهم كنترول كامل. هون عم يعملوا طبعة اللوجو تبعهم. فضلوا هذا الاسم لانه قريبا رح يكون بالشام ان شاء الله. هلا هون بعد ما يكون الصنف اخذ اول بخة واول حرارة، otomatik daldırma makinelerinde sırlamalar bunlar. Burada hizaya göre koyuyor. هون بالصحن بهذا الشكل. Güneş kendisi logo yapıyor, kamerayla gösteriyor. بعد ما يعملوا تقديس هنيك في المواد بيجي لهون. بعد هون بيصفوه لون. هلا بياخذوهم اللي بدهم منهم ساده بهذا الشكل بدون ما يكون عليه رسمه، بياخذوهم من هون دغري على الفرن. رح اورجيكم مرحله الفرن. شايفين هلا هون عاملين لهم بخه بهذا الشكل، بيجي نقط من على الجانب هيك. كثير من المطاعم المعروف اسمها بنشوف منهم هدول. هلا من هون بياخذوهم على الفرن. هلا هنيك بعد ما عملوا لهم اول تخطيصه لحتى يعطيه لمعه للصحن، جايين على الديجيتال باسكت الاولى اللي هي رح يصير عليهم الرسم مثل ما شايفين ماكينه. شايفين هون عاملين لهم رسمه اللي هي بهذا الشكل. بعد ما شفنا الرسمات هنيك عم يعملوها هون، عم تصفهم لحتى يفوتون على الفرن. هي اخر مرحله من الفرن، بيحطوهم من هون ببلشوا هون بالدور، كل وحده بتفوت على الفرن من البدايه. هلا وصلنا على اخر مرحله اللي هي بعد ما يعملوا الرسمات عليهم بفوتوها على الفرن للمره الثانيه. بتضل بالفرن تقريبا 6 ساعات. بعد ما تضل 6 ساعات مثل ما شايفين هون بيطلع الصنف او
او الطبق والمعلقه والشوكه كله بيطلع بقى جاهز من هاي المرحله. هون الحراره عن جد يعني عم يقول 230 درجه حراره تبع الفرن اللي بيشوفها الصحن قبل ما يطلع. ما بسترجي مدي ايدي عليه، حاطط هيك ايدي والنار لافه منه من كثر ما سخن. بعد ما تطلع من الفرن من جوا تنفشها لحتى يستلموها الشباب من هنيك ويعملوا عليها الكنترولات الاخيره. هي بعد مرحله اخر شيء الفرن اللي هي الكنترول، مثل ما شايفينه عم ياخذوه بهذا الشكل. عم يخبرني انه القطع الصغيره هون عم يعملوهم اللي هي بهذا الشكل، لانه ما بتطلع عم يعملوها باليد هنيك، لانه هون بس تاخذ بالصحون الكبار. الخلفيه هون تبعهم هاي القطعه قاسيه، فبتاخذهم من هون وبتعمل الارضيه تبعها بتحطها كلياتها. عم يقول لي انه خلص هلا هنيك خلصنا بالتصنيع كلياته، بعد ما يحطوهم ويصنفوهم بهذا الشكل فرجوا هون على العدد بحطوهم بقلب الكراتين. بعد منها بتتجهز وعلى التصدير. استاذ محمد بس شفت هنيك انه هون مكتوب بهذا مكان العمل لم يحدث اي حادثه من 7 ايام. مظبوط، هذا من 7 ايام، يعني ما حد جاء اشتكى، ما حد جاء جوا المعمل او المصنع صار في اي حوادث او مرض. الاهتمام بالعمال وبالمصانع هو شيء كثير مفضل. هي الماركة اسمها بونا، هن ناجحين كثير بالوطن العربي بتركيا وبأوروبا. اللي موجود بأوروبا ممكن يعرف عن مين عم بحكي. الأصناف الموجودة عندهم كثير جودتها عالية. آخر مرحلة خلصت البضاعة، جهزت هون، من هون على المستودع. حورجيكم إياه كمان هلا بعد شوي كيف بيصنفوا أو كيف بيجمعوهم للمواد هني. طبعا لبسنا الجاكيت لأنه هون كثير برد. على المستودع وصلنا. هلا اورجيكم قسم المستودع. عم يخبرني انه هن بالشهر عندهم 4 مليون قطعه بتطلع. 4 مليون قطعه يعني رقم خيالي بس لهذا المعمل. في معمل تاني لسه بغير منطقه بس هنيك بعيده ما رحنا عليها. هذا معمل من المعامل تبعاته. عدد العمال اللي بتشتغل عندهم ما يقارب بهذا المعمل 600 شخص. وعندهم بالمعمل الثاني كمان 600 شخص. عندهم فقط بقسم المبيعات في 110 أشخاص بيشتغلوا. أرقام كبيرة. مثل ما شايفين يعني البضاعة هي بدها الأرقام من العمال. حتى عم يخبرني كان إنه باليوم الواحد بس القطعة بتفوت لهون ما بتقعد أكثر من 24 ساعة بالمستودع. يعني البضاعة اجت من المعمل من هني فاتت لهون على المستودع، صنفوهم او خلينا نقول قسموهم. يعني مثلا عندكم هون صحون، هون الكاسات، هون الصحن تبع الفنجان موجودين، كل وحده بتتصنف بمكان. شو رايكم؟ عجبكم؟ يعني في هون بضائع ممتازه. لليوم أول معمل خلصنا. بتشكر سيد محمد كتير من قلبي اللي حيكون معنا كمان بالمعمل الثاني. رايحين نريح بالأوتيل، هنعمل استراحة لأنه كان طريقنا طويل وكانت الفتلة بالمعمل طويلة والبرد والجو ما كتير عم يساعدنا بالموضوع. فاليوم قررنا انه نرتاح ونكمل بكرة. فبتمنى تكون استمتعتوا بالمشاهدة وبتمنى تكون تعلمتوا شيء جديد. يعني هاي اليوم صحون وهالقصص هي اللي شفناها مع بعض بالمعمل نستخدمها يوميا. فأكيد كل حدا بباله كان دائما فكرة انه يا ترى كيف هذا الصحن انعمل، وانا بتوقع في كتير من الاشخاص ما بيعرفوا من شو بينعمل هذا الصحن. انا من الفترة الجديدة لحتى تعلمت بصراحة ما كان عندي هالمعلومات هي كلياتها، انه في صحون بتنضغط عن طريق الرمل وبتنعمل بهالطريقة. اليوم لشفتها، يعني انا ما كنت اتوقع مثلا انه اليوم الصحن اللي نحن عم نستخدمه فيه له وقت طويل ليتصنع لحتى نحن نستخدمه ببيوتنا. بشوفكم على خير بالفيديو الجديد وشكرا لكم كثير على المتابعة. لا تنسوا تعملوا لي لايك وتعملوا لي سبسكرايب.